بعد شوي وابدي بالتجربة الثانية. خلينا انزل هسه اتمشى شوية جوا، بعدين ارجع للمختبر. بس شوفوا حجمها مقارنة بالبشر. الله يا طبق السيارة يم البوري، بعد ما تقدر تفتح الباب. هذا الفطور مالتي، خل اخلصه واطلع للجامعة. السلام عليكم، يا صباح الخير. خليني اطلع للجامعة هسه. باقي دقيقتين لأذان الظهر. خلصت شغلي على الحاسبة، خل اروح اصلي وارجع. خلصت دراستي بالمختبر، وبعد شوي ابدي بالتجربة الثانية. خل انزل هسه اتمشى شوية جوا، بعدين ارجع للمختبر. باخذكم وياي. هنا حديقة كبيرة حيل، يسوون بها مرات فعاليات، ويسوون بها مال التخرج همين، يسموه ال convex. هاي بصف ال school مالتي. بس شوفوا حجمها مقارنة بالبشر، وهي ما مبينة كلها. خلصت من المختبر، هسه طالع للسوق ان شاء الله. تعالوا. بابي رايح للسوق، للسوق ما شاء الله، عافية بالسبع. الغيمة شلون شكلها ما شاء الله. الله يا الذكاء، طبق السيارة يم البوري، بعد ما تقدر تفتح الباب. طبقة البيض عليها تخفيض اليوم 6.3، بالعادة هاي أسعارها. 6 رنجت الكيلو القرنابيط، وجزر 3 كيلو، 3 رنجت، 3 كيلو، 3 رنجت الجزر. أخذت من هالتفاح، أخذت موز. آخر مرة طلع هالتفاح الأخضر حيل حامض، بس القبلة كان حلو ما بي شي. هذا الشكر كيلوين 5.7، وهذا البني 5.3، بس هذا كيلو واحد. داخل اللي معهم مع صدر دجاج. اكو هاي ال strips تصير والفيليه يعني. عنب اليوم مسوين عليه تخفيض للتخفيض. اخذ من هاي الشرائح مال الدجاج، طيبة مرات ويا البيض بالريوق، تغير الطعم. اليوم التخفيضات عبارة عن شيبس. اخذت هاي الفواكه وشكر وبيض، اخذت طبقتين من البيض. هيك خلصت خلاص، خل اروح احاسب. زين، الحليب على طريقي نسيته، سعره 14 رنجت و3 تقريبا. حتى هالعصر كان ب8 تقريبا، صار عليه تخفيض، صار ب6. هاي فوائد التشجير، شوف الفي اللي بالشارع صاير. خل اخذ سناك، بعدين اطلع للتمرين ان شاء الله. اليوم عندي push day، خل اروح اتمرن وارجع. رجعت هسه من التمرين، خلصت الحمد لله. هذه الوجبة مالتي اليوم، بيوري قرنابيط ويا ستيك وخضار، وهذا العصير مالتي اليوم. احتاج الكيبل مال شحن ال Type C من السيارة، خل انزل اجيبه وارجع. هذا مال الجيم، هذا الطابق الارضي، وهاي الجراجات مال السيارات من 1 ل7. هذا الكيبل. ازدحام اليوم من باب العمارة. هذا الكافيه.